السلام عليكم. ما كرهتش ناخذ شي حاجة لبنت خويا، غير ما نقدر نرجع عندك نخلصك حتى من بعد، دابا ما هاش معايا. ما عنديش مشكل، شنو بغيتي؟ بغيت نفرحها وصافي. البيسه مثلا؟ اللي كان. الله يرحم لك الوالدين. شحال عندي؟ لا، الله يرحم لك الوالد، عافاك عافاك، والله ما قدش. والله ما لقيتينيش خرجت الالعاب. لا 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 لا، والله ما لقيت بزاف. الله يحفظك الله يحفظك، عطيتيني بزاف. والله العظيم الا هاني، الله يهديك. هذه واحد التجربة كندير. وما لقيتوش مبدع فيها. كل واحد اللي غيفرحني اليوم. لا والله العظيم لا هاني من قلبي وحق الله. انا باغي نفرحك من قلبي. سوا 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 وحق الله، سير الله يسهل. جيت اليوم عند قلت لي من المرشد مازال ما خلصتوش. الله لا. تقد تخلصي دابا؟ سير الله يسهل عليك. الله يكثر خيرك. الله يرحم الوالدين. يجي عندي اليوم غادي عمرو يخيبك. الله يرحمك. ودخلتي لي في قلبي. انت والله عمرو. والله غادي نعاونك مازال ان شاء الله. سير الله يسهل عليك. هاي كلمتي عندي. نزيدك شي حاجة. والله القسم بالخاطر، هاك ما عندكش مشكل ديال الكرا. سير الله يسهل عليك. الله يرحم لك الوالدين. خليك زوين رغم انك تضرب بزاف المرات، ولكن خليك زوين ما عمرك تقليل. صافي.